تخيل معايا تبقى ماشي في حالك في شارع ضلمة وفجأة عصابة من اللي بيسرقوا الأعضاء يخطفوه وياخدوا عينك ويدوها لشخص تاني بيستخدمها في الشر. فيا ترى انت هتعمل ايه؟ هل هتعيش في حزن علشان عينك اتسرقت، ولا هتحاول انك تسترجعها وتخلص الناس من شر الشخص ده؟ ده اللي هنعرفه في ملخصنا النهاردة. وعلشان تعرف كل الأحداث تابع معانا من دلوقتي لحد النهاية. وقبل ما نبدأ ما تنساش الصلاة على النبي وذكر ربك، ومش هوصي عليك بقى اللايك والحاجات دي كلها وبس كده. يلا بينا. بيبدأ المسلسل بتاعنا بشاب اسمه دونج، وهو ماشي لوحده في نص الليل في منطقة مقطوعة. وكان دونج ماشي مش في باله أي حاجة وبيغني، ولكن مرة واحدة بتظهر عربية قدامه وبابها بيتفتح وبيكون جواها شخص مريب وحاطط فاس تحت رجله، وبيقول لدونج إن عينه كويسة وهتنفعهم. ومرة واحدة بيهجم على دونج، لكن دونج بيبعد عنه ولكن ما بيعرفش إنه يهرب، وبيمسكوا واحد تاني وبيطلع إن دي عصابة لتجارة الأعضاء. وبتتنقل بينا الأحداث في المكان اللي العصابة بيطلعوا فيه الأعضاء، وبنشوف دكتور شغال في جسم دونج وبيفتحه وبيبدأ إنه يخرج الأعضاء، وبيخرج عين دونج أول حاجة. وفي اللحظة دي بيجي للدكتور مكالمة، فبيسيب دونج وبيرد الدكتور على المكالمة دي. وبيحصل حاجة غريبة جدا جدا، ومرة واحدة بنلاقي جسم دونج بيبدأ إنه يجمع نفسه تاني وأعضائه بترجع مكانها. والدكتور بيكون في حالة ذهول من اللي شايفه، لأن شايف حاجة اسمها كونكت قدامه، ودول مجموعة من البشر حصل في جيناتهم طفرة واللي خلاهم كده شركة أدوية معينة. والمهم الدكتور بيلاقي دونج مرة واحدة صحي، وبيدور دونج على عينه وبيلاقي عينه بيركبها. ولما بيجي يركب العين التانية الدكتور بينادي على العصابة، فبياخد دونج بعضه وبينط من الشباك على طول وبيرجع لبيته. وبيقعد دونج في البيت وبيفتكر ذكريات من الماضي لما كان بيحصل له أي حاجة وجسمه بيعالج نفسه، واصحابه كانوا دايما بيقولوا عنه وحش. وطبعا دي كانت حاجة بتضايقه، ولكنه كان دايما بيكبر دماغه منهم. وفي الوقت الحاضر بيقوم دونج وبيروح يعزف على الجيتار بتاعه. وفي تاني يوم بيروح للشغل بتاعه وبيكون شغال، وبيحس ان المدير بتاعه اتأخر جدا وبيخرج يدور عليه، وبيلاقي في شباب عايزين ياخدوا منه فلوس. فبيبعد دونج الشباب عن المدير بتاعه وبيقول لهم انهم يحترموه لانه راجل كبير. وطبعا الشباب دول ما بيردوش بأدب وبيتخانقوا مع دونج وبيقطعوا له ودنه، وبيتصدموا انه مش خايف وبيمسك ودنه وبيرجعها لمكانها. وطبعا لما الشباب شافوا اللي بيحصل ده طلعوا يجروا على طول، وهم بيجروا كانوا بيتكلموا على اللي حصل ده لحد ما سمعهم واحد من العصابة اللي خطفوا دونج قبل كده وسألهم عليه، وراح قال لباقي العصابة وبيقرروا انهم يروحوا يجيبوه. ولكن دونج هو اللي راح لهم لانه عايز عينه التانية بسبب دلوقتي ماشي بعين واحدة، وكمان لانه بيحصل معاه حاجات غريبة جدا زي انه بقى بيشوف في مكان عينه اللي مش موجودة دي حاجات في مكان تاني واشخاص هو ما يعرفش هم مين. وعلى العموم رجالة العصابة لما بيشوفوه بيجروا وراه وبيحاولوا انهم يمسكوه بأي طريقة، ولكن محدش فيهم بيعرف وبيقدر انه يجري منهم لحد ما بتشوفوا بنته بتساعده وبتعرفه الطرق علشان يهرب. ولكن لما بيمشي زي ما قالت له بيلاقي طريق سد وبيسألها لو هي معاهم، وقبل ما يكمل الكلمة بيلاقيها ضربته في رجله بالسكينة، وبنشوفها انها فرحت لان رجله اتشافت وانه كونكت، وبترميه من المكان علشان تهربه وبينزل عظمه متكسر لكنه بيكون متعافي يعني. وفي اليوم التاني بيشوف دونج نفس الحاجات اللي بيشوفها، والمرة دي بيشوف اشخاص في مكان قريب منه، وبيفهم ان في شخص مركب عينه وهو بيشوف كل حاجة بيعملها الشخص ده، وبيلاقي الشخص ده دايما بيكتب رموز معينة. ولما بيبحث دونج ورا الرموز دي بيعرف انها القضية الشرطة بيحققوا فيها، والقضية دي عبارة عن قتل البشر وطحنتهم، ومنتشرة اليومين دول جدا في كوريا. وبنسيب دونج وبنروح لمكان الناس ملمومين فيه لانهم بيلاقوا تمثال منحوت بشكل متقن وخرافي جدا، والناس كانت واقفة وبتصور التمثال ده. وفي واحدة من اللي بيصوروا بتقرب من التمثال، ولما بتدقق بتلاقي ان في دم بينزل من ضفر التمثال، ومرة واحدة التمثال كله بينزل دم، وبيعرفوا ان دي جثة. والشرطة بتحضر في المكان وبينقلوا الجثة للمعمل الجنائي. وهنا بقى بنعرف ان القاتل ده بيخلص على جميع الفئات العمرية، يعني مش اللي هو مستهدف العواجيز او الاطفال بس او حتى الشباب، هو مستهدف كله في كله وما بيسيبش اي حد كده. والشرطة ما بيكونوش عارفين يمسكوا اي اثر بصمة او دليل يعرفهم مين المجرم ده. وبنرجع بقى لدونج اللي بيكون قدر يفهم ان عينه اللي مش موجودة دي اتركبت عند القاتل اللي الشرطة بيدوروا عليه. وبعد ما قدر يعرف فين المكان اللي بيشوف فيه الرؤية اللي بتجيله بيروح له، وبيحاول يعرف مين البنت اللي كان دايما بيشوفها مع القاتل دي. ولكنه لما بيشوفها بتخاف منه جدا هي وصاحبتها وبتجري، وده بسبب انه مش مغطي مكان عينه. فطبيعي يعني البنت تخاف، والبنت بتتحرك هي وصاحبتها على مبنى الشركة اللي شغالة فيها. وبيبص دونج على المبنى بيلاقي الامن قدامه، فبيقرر انه ما يحطش نفسه في مشاكل ويصبر، وبيقرر انه يفضل قاعد في المكان ده. ولكنه بيقعد كتير وبيصبر على قد ما يقدر. ولكن مرة واحدة بيحس بنفس الاحساس اللي بيجيله، وبيشوف في دماغه ان القاتل قاعد في مطعم وقدامه نفس البنت اللي بيشوفها معاه على طول هي وصاحبتها. وبيتحرك على طول دونج على مكان المطعم وما بيكونش عارف انهي مطعم من اللي قدامه لحد ما بيشوف رؤية جديدة وبياخد باله من اسم المحل وبيدخل. ولكن بيكون القاتل مشي وبيلاقي البنات بس ومعاهم واحد وبيسألهم على اللي كان قاعد معاهم، ولكنهم بيفكروه مجنون. واللي قاعد ده بيتكلم معاه وبيسأله لو
وهو بيحب هيون البنت اللي بتيجي في الرؤية دايما مع القاتل، ولكن البنت بتهزقهم ودونج بيقول له انه ما بيحبهاش، وفي المجمل ما بيقدرش يطلع منهم بمعلومة مفيدة، وده اللي بيخليه يرجع لبيته ويبحث في الحاجات اللي هو قدر يوصل لها تاني، وبيلاقي رمز من رموز الكون وبيروح لست من الستات بتوع الفلك والحاجات دي، والست بتقول له ان الرمز ده بيتكلم عن كوكب بلوتو، وان ارقام الايام اللي معاه بتتكلم عن الفن والرسم، وبيفهم دونج هنا هو بيتعامل مع ايه بالظبط، وانه بيتعامل مع شخص بيعشق الفن وبيمارسه بكل الطرق. وبنروح للبنت اللي اسمها هيون دي بقى، والبنت دي بتبقى بتعشق القاتل وبتروح له البيت وبتبات مع ليلى، وبتقوم تتمشى في الشقه لحد ما بتوصل لكشكول الرسم اللي القاتل بيرسم فيه هيعمل ايه في ضحاياه، بس بتقول في سرها اكيد لا مش اللي في بالها، ولكنها ما بتبقاش مطمنه من بعد اللي شافته ده. وفي تاني يوم وهي راكبه ورايحه لشغلها بتشوف على الانترنت ان في جريمه قتل حصلت، ولما بتبحث اكتر بتعرف ان الجريمه حصلت بنفس الطريقه اللي شافتها في كراسه الرسم بتاعه القاتل. وبنروح بقى للشرطه اللي بيكونوا بيحققوا في القضيه دي كمان، والضابط المسؤول عن القضيه دي بيقعد وبيراجع الصور اللي اتصورت للناس اللي بيقفوا في مكان كل جريمه تحصل ويتفرجوا على مسرح الجريمه وكده، وبياخد باله من دونج دايما، وان دونج بيكون موجود في اغلبيه الجرايم وبيشك فيه، وبيقبضوا على الست بتاعه علم الفلك والكلام ده وبيسالوها عن دونج، ولكنها بتقول لهم انها ما تعرفش عنه حاجه، وبتعرفهم انه سال عن رموز وحاجات تخص الفن وكوكب بلوتو. وفي تاني يوم الشرطه بتتبلغ بجريمه جديده، وبنشوف ان دونج واقف في مسرح الجريمه، والضابط بياخد باله من دونج، ودونج بيكون واقف وواخد باله من رجاله العصابه اللي بيطاردوه، وبيطلع يجري بسرعه قبل ما يمسكوه، ورجاله العصابه بيجروا وراه، والشرطه كمان بيجروا وراه، ورجاله العصابه للاسف بيحاصروه وبيقطعوا له دراعه، ولكن دراعه بيرجع لمكانه من تاني، وفجاه بتظهر البنت اللي ساعدته قبل كده وبتساعده تاني وبتخليه يهرب. والبنت بعد ما بتبقى هي ودونج في امان بتعرفه بنفسها وان اسمها هواي، وبتسجل الرقم بتاعها على الموبايل بتاعه، وبتقول له انه هيحتاجها كتير الفتره الجايه. وفي مكان تاني في الشركه اللي هوان شغاله فيها بنشوفها بتروح للقاتل وبتقول له انها عايزه تتكلم معاه، وبتكون هتتكلم معاه بخصوص الرسومات اللي شافتها والجريمه اللي حصلت، وبتاخده على سطح المبنى اللي ما بيكونش فيه مخلوق غيرهم، وبتتكلم معاه بخصوص الرسومات، وبتعرفه ازاي الجريمه اللي حصلت بنفس الطريقه اللي في الكراسه بتاعه الرسم بتاعه. فبيقول لها بكل بساطه ان هو القاتل وانه مش خايف من اي حد، ومره واحده في موبايل بيرن وبيطلع انه موبايل زميلهم وانه جاي علشان يساعد هوان، ولما القاتل بيبص على زميلهم ده زميلهم بيترعب وبيطلب منه الرحمه، ولكن بيرمي القاتل صاحبهم ده من فوق المبنى، وبينزل صاحبهم للشارع ميت، وبيشوفوا دونج وبيعرف بمكان القاتل، وبتترجى هوان القاتل انه يسيبها عايشه، ولكن القاتل بكل برود اعصاب بيكسر لها دماغها وبيموتها. وبينزل القاتل من على السطح وبيشك في واحد من اللي داخلين الحمام، وبيدخل وبيمسك الشخص اللي في الحمام وبيتخانق معاه، وبيقول له ان هو اللي خد عينه، لكن الشخص ده بيتعصب وما بيكونش هو القاتل اصلا. وبيخرج الراجل ده من الحمام وهو متضايق، وبيقف دونج 5 دقايق في الحمام وبيحس بصوت حد قافل عليه الباب، وبيفهم ان ده القاتل، ولما بيجي يهجم عليه القاتل بيضربه في ايده وبيخرمها له. وفي اللحظه دي بتبقى الشرطه وصلت وبيقبضوا على دونج لانه مشتبه فيه اول في كل الجرائم اللي حصلت وبتحصل دي، ولكن دونج بيفضل يقول ان هو اللي خد عيني وبيفضل يشتم في القاتل، والشرطه بياخدوه، وصاحبه هوان بتشوفه وبتقول انه مريض نفسي وبتتهمه ان هو اللي خلص على صاحبتها، والشرطه بياخدوه وبيمشوا بيه. ولكن قبل ما يخرجوا من الشركه بتكون هواي ظهرت وقدرت تهرب دونج وبتاخده معاها لمكان امان، والشرطه بيحققوا في اللي حصل ده وازاي واحده تقدر من رجاله الشرطه انها تهرب مجرم. وبعد كده الشرطه بتروح للمجرم الحقيقي اللي هو القاتل وبيتكلموا معاه بخصوص اللي دونج قاله وايه موضوع العين ده وليه بيقول ان هو اللي خد عينه، لكن القاتل بيقول انه شخص مجنون وبيخرف بالكلام مش اكتر. وهنا بتيجي صاحبه هوان وبتقول على القاتل انه بريء وانه ما عملش حاجه، وبتقف في صفه، ولكن بيلاحظ المحقق نظرات القاتل ليها واللي بتكون نظرات مش تمام خالص ووراها حاجه، والشرطه بيمشوا وبيسيبوهم. وبعد كده بقى مع دونج وهواي بنشوفهم قاعدين في البيت عند هواي او المخبأ بتاعها يعني، وبيسالها دونج هي ليه بتساعده او ليه عامه بتساعد الكونكت، فبتبدا انها تحكي له حاجه حصلت معاها زمان وانها كانت هتعمل حادثه وتموت، ولكن ظهر بشري كونكت وانقذها، وبعد ما العربيه خبطته عالج نفسه وقام يجري بسرعه قبل ما حد يصوره، وده اللي خلاها مبهوره بالكونكت وقررت تساعدهم كلهم. وبيسالها دونج عرفته هو منين، فبتقول له انها عرفت ان العصابه بيدوروا على كونكت وعلشان كده اتكلمت معاهم وسابت عندهم جهاز تصنت وعرفت منهم مكانه وعرفت حاجات كتيره عنه، فده اللي بيخلي دونج يطمن لها حبه. وبتبدا هي تساله وبتقول له هو ازاي وقع مع العصابه دي، فبيعرفها انه اتخطف واخدوا منه عينه وعينه دلوقتي مع القاتل، وهو بيحاول ياخدها منه لانه بيشوف الحاجات اللي القاتل بيشوفها، وبتقول له انها هتساعده وهتقف جنبه لحد ما يقدروا يرجعوا عينه، وبتلبسه نظاره وبتقول له انهم هيروحوا السوبر ماركت يشتروا حبه حاجات، ولكن بيكون قلقان لان اكيد الشرطه بتدور عليه. وفعلا لما بيروحوا السوبر ماركت بيلاقوا منشورات عن دونج ولكن محدش بيقدر يتعرف عليه، فدونج بيخاف وبيمشي من المكان ولكنه بيقف وبيحس بالضعف في عينه. وهنا بتجيله هواي وبتساله هو ليه خاف كده وان مفيش حد اتعرف عليه، فبيعرفها باللي حصل في عينه، فبتقول له انه هيخف وهيقدروا يرجعوا عينه تاني. وفي تاني يوم بنشوف دونج في الشغل بتاعه وبيكون شغال ويومه طبيعي زي اي يوم، ولكنه بيتفاجئ بان الاغنيه بتاعته مغني
مشهور عمل لها اعاده نشر، وبكده الاغنيه بتاعته هتضرب في العالي، وبيتبسط جدا جدا وبيروح على طول لهوايي وبيحكي لها اللي حصل ده، فهوايي بتفرح له جدا. ولكن هو في اللحظه دي بيبدا يتعب وبيبدا انه يشوف القاتل وهو بيرسمه، وبيقول له انه هيلاقيه وهيخلص عليه. وهنا بقى بنبدا اننا نفهم ان القاتل عرف ان في تواصل ما بينه هو ودونج، وده عن طريق انه كان قاعد وكان بيسمع اغنيه معينه، ولكن مره واحده حس بصداع، وبعد ما فضل يبحث عن الاغنيه وعن الصداع اللي بيجيله بيعرف ان دي اغنيه دونج، ففهم ان ما بينهم تواصل. وهنا بقى القاتل بيوري له الجريمه الجديده اللي هينفذها، وبيعرفوا انه هيقتل اطفال وانه يا يلحقهم يا ما يلحقهمش. وبيحكي دونج اللي شافه ده لهوايي، وبتقول له انها هتدور ورا القاتل ده وهتعرف هيعمل الجريمه دي امتى. وهنا القاتل بقى قرر انه يدور بنفسه ويعثر على دونج، واول حاجه بيروح للمغني اللي عمل اعاده نشر الاغنيه وبيساله على دونج، ولكن المغني بيقول له انه ما قدرش يقعد معاه او حتى يتكلم معاه، وانه لما بعت له في الكومنتات ما ردش عليه غير انه مش هيقدر انهم يتقابلوا لانه مشغول. وهنا القاتل بيقدر يعرف بمكان بيت دونج وبيروح يستناه عند البيت، ولما دونج بيشوفه بيطلع يجري وراه، وبيتحرك القاتل بعربيته وبيقدر يهرب. ومره واحده الشرطه بتقبض على دونج وبياخدوه للتحقيق، وبيحققوا معاه وبيسالوه ليه دايما بيكون موجود في اماكن الجرايم، وليه راح للست العرافه، وازاي عرف بموضوع كوكب بلوتو ده. وبيعرفهم انه بيشوف الجرايم وانها بتيجي في باله، ولكن في محقق من الاتنين اللي بيحققوا معاه بيضربه وبيقول له انه هو القاتل، ولكنه بيخاف وبيقول لهم انه ما عملش اي حاجه. والمحقق التاني بيخلي صاحبه يخرج من اوضه التحقيق وبيكمل هو التحقيق مع دونج، ودونج بيبدا انه يتكلم مع المحقق، والمحقق بيكون مصدق انه مش هو القاتل ومصدق كل كلمه قالها من انه بيشوف الجرايم اللي بتحصل، وبيساله ازاي بيشوفها، فما بيرضاش دونج انه يتكلم قدام الكاميرات والحاجات اللي بتسجل. والمحقق بيقرر ياخده وبيطلعوا على السطح وبيتكلموا، وبيقول له المحقق يلا اتكلم ووريني اللي عايز تعرفني بيه. وهنا دونج بيخرج ايده من الكلبشات وايده بتتكسر، وهو بيكون قصده انه يكسرها، ولما ايده بتتكسر بتبدا انها ترجع تاني لطبيعتها، وبيكون المحقق في حاله من الصدمه وبيساله ازاي قدر يرجع ايده تاني كده. فبيقول له دونج ان دي الحاجه اللي محدش يعرفها عنه، وبيعرفه انه بشري اسمه كونكت وجسمه بيتعالج لوحده. فالمحقق بيخاف منه وبيقول له للاسف هو لازم يتسجن لانه خطر على المجتمع والبشر. وقبل ما يقبض عليه بيكون دونج نط من على المبنى وبينزل ميت، ولكن جسمه بيعالج نفسه وبيقدر انه يهرب من المكان قبل ما يتقبض عليه. والشرطي بيكون في حاله صدمه من اللي شافه بيحصل ده، وبنشوف دونج بيجري وبيروح لكاميرا اتصال، وبيفضل يفكر هو ممكن القاتل يعمل جريمته في الاطفال دي في انهي مدرسه، لانه لما شاف رسمه القاتل شاف الاطفال لابسين لبس المدرسه. فبيجي لدونج فكره كويسه جدا، والفكره هي عباره عن انه يتصل على الشرطه ويقول ان هو هيفجر مدرسه وما بيقولش اسم المدرسه دي، وفعلا بيعمل كده، وبنشوفه بيتصل على الشرطه وبيقول كده، وطبعا الشرطه بيخافوا وبيقفلوا المدارس كلها. والخبر ده بيوصل للقاتل الاساسي، وبيكون القاتل الاساسي مبهور باللي عمله لانه قدر يتحداه وقدر يقف قدام العمليه اللي هو كان هيعملها. وبسبب كده القاتل بيمسح الرسمه بتاعته من الكتاب اللي فيه الرسومات بتاعه القتل، وبيرسم القاتل الرقم بتاعه على ورقه وبيقول لدونج يكلمه. وفي اللحظه دي بيبدا دونج انه يشوف الرقم بتاع القاتل، وبيتصل دونج على القاتل وبيتكلموا هما الاتنين مع بعض، وبيحيي القاتل باللي عمله، وبيعرفوا انه ما توقعش منه الحركه دي نهائي. ولكن القاتل بيعرفه انه هيعمل عمليه جديده وهيفضل يخلص على الناس ويكمل في الفن بتاعه. ولكن هنا دونج بيرد عليه بكل ثقه وبيعرفه انه مش هيقدر يقتل حد طول ما هو موجود وعايش. فبيقول له القاتل بسيطه هخلص عليك انت كمان. والاتنين بيتحدوا بعض، وبيسالوا دونج هو ازاي قدر ياخد عينه، وبيقول له القاتل انه في يوم كان بيعمل جريمه من جرايمه وبيخلص على شخص، ولكنه اتصاب اصابه خطيره وطبعا ما قدرش يروح للمستشفى، وراح لمين؟ راح للدكتور بتاع العصابه، والدكتور ما كانش راضي يعالجه، فبيقول له القاتل انه هيديله اي فلوس هو عايزها، وده اللي بيخلي الدكتور يوافق. وبيحذروا دونج انه يقرب لاي عضو من اعضائه، وبيعرفوا انه عنده سرطان اصلا، وبالشكل ده اعضائه مش هيبقى ليها اي لازمه. فالدكتور بيعالجه من غير ما يروح لاعضائه، وبيكون القاتل نايم والدكتور شغال في جسم دونج، ولكن دونج بيفوق وبيركب عينه وبيهرب زي ما هرب، وما بيتبقاش غير عين. وقرر الدكتور انه يستفاد بالعين دي وبيركبها في جسم القاتل، وبياخد عين القاتل علشان يبيعها. والقاتل لما بيصحى وبيعرف اللي حصل له بيربط الدكتور وبيعرف منه كل حاجه. بعد ما عرف كل المعلومات اللي هو عايزها بياخد الدكتور وبيخطفه، والعصابه بتوصل بتلاقي الدكتور سايب الجثمان اللي كان شغال فيه من غير ما يخرج باقي الاعضاء اللي محتاجينها، وبيفضلوا يدوروا على الدكتور وما بيلاقوهوش. وبعد ما بيعرفوا اللي حصل للدكتور وانه نقل عين الكونكت للقاتل، رئيس العصابه بيعين واحد يراقب القاتل علشان برضه العين اللي معاه دي هيحتاجوها بعدين، هو مش لازم انها تضيع نهائي لانهم بعد ما يقدروا يقبضوا على دونج هيبيعوا اعضائه بمبالغ ضخمه. وفي يوم بنشوف هواي بتراقب القاتل علشان تقدر ترجع منه العين، ولكن الشخص اللي بيراقب القاتل من العصابه بيشوفها وبياخد باله منها، وفي الوقت المناسب بيهجم عليها وبيسالها هي بتراقب القاتل ليه، وبتحاول هواي تدافع عن نفسها وتضربه، لكنها بتتجرح وجسمها بيشفي نفسه. وهنا بقى بنكتشف انها كونكت وكانت مخبيه عن الكل، وبتقرر انها تخلص على فرد العصابه دوت لانه ممكن يفضحها، وفعلا بتخلص عليه وبتخفيه في بحيره صغيره، وبعدها بتمشي وبتسيبه. وفي تاني يوم الشرطه بتوصل عند الجثه وبيلاقوا معاه تابلت، فبيفتحوا التابلت ده وبيلاقوا عليه صور كتيره جدا جدا للقاتل، وان الشخص ده كان بيتتبعه، وبيفهموا هنا ان فعلا القاتل ده ليه علاقه
علاقة باللي بيحصل للناس، وإن دونج ما كانش بيكذب عليهم، وبيقرروا إنهم يحققوا في الموضوع ده ويظهروا الحق. وبعد ما بترجع هوايي لدونج بتقول له إن مكانهم اتكشف ولازم ينقلوا المخبأ التاني بتاعها، وبتوديه للمخبأ، وهناك بقى بيسألها هي بتساعده ليه وإيه السبب الحقيقي، وبتطلع سكينة وبتخليه يجرحها بيها، وجسمها بيبدأ يلم، وبتعرفوا إنها كونكت زيه وإنهم هما الاتنين زي بعض علشان كده بتساعده. وطبعا دونج بيفرح لإنه أخيرا لقى حد زيه وإنه مش لوحده كده، وبنشوفهم هما الاتنين مبسوطين بكده، وبيقرروا إنهم يقضوا ليلتهم سوا. ولكن دونج بيصحى على رؤية جديدة، وبيلاقي القاتل خاطف المغني اللي عمل إعادة نشر أغنيته وبيعذب فيه، وبيعرفوا القاتل الطريقة اللي خطف بيها المغني، وإنه فضل مستنيه لحد ما يخلص الحفلة بتاعته هو وحبيبته. ولما راحوا يركبوا العربية بتاعتهم في الجراج هو طلع عليهم وضربهم هما الاتنين، وقال إنه ما كانش ينفع يعمل إعادة نشر للأغنية. وطبعا القاتل عمل كده عشان يثبت لحبيبة المغني إن هو دونج وهو اللي خطف، وبياخدوا القاتل وبيفضل يعذب فيه وبيوري لدونج اللي بيحصل. أما حبيبة المغني فبتبلغ الشرطة باللي حصل وبيحققوا معاها وبتعرفهم كل حاجة حصلت. ولما بيراجعوا الكاميرات بيلاقوا ملامح الخاطف مش ظاهرة. واما بقى رجالة العصابة بيبعتوا له فيديو هم في مزرعة الراجل اللي شغال معاه، وبيكونوا بيعذبوا الراجل العجوز وما بيكونش عندهم رأفة بيه نهائي ولا حتى مقدرين كبر سنه من اللي بيعملوه فيه. وطبعا بيصعب على دونج وهو بيقرر انه يساعده، ولكنه بيتفاجئ برجالة العصابة وصلت للمخبأ ده كمان، وهو بتطمنه انها هتقدر تخلص الموضوع وتدافع عن نفسها، وبتقول له يروح ينقذ الراجل العجوز قبل ما يموت على ايديهم. وبعد ما بيمشي دونج بقى العصابة بتمسك هوايي وبيكتفوها وبيفضلوا يعذبوها، وبيسألوها عن مكان دونج ولكنها بتقول انها ما تعرفش. ففي واحد من العصابة بيجرحها جرح كبير ولكنها ما بتحسش بألم وبتتعالج، وبيعرفوا انها كونكت، وبتقول لهم ايوه فعلا انا كونكت وكنت مخبيه عن كله. وكمان بتعرفهم انها هتدافع عن دونج لاخر نفس في عمرها، وبتخليهم هوايي يتكلموا وبتفك نفسها وبتقدر تهرب منهم وما بيقدروش انهم يمسكوها. واما دونج في الوقت ده بنشوفه بيوصل لمكان الشغل وبيلاقي الراجل العجوز اللي هو مديره فعلا مربوط، وبيبدا انه يفك، والراجل العجوز بيحذره من شخص وراه، ولكن دونج ما بيلحقش نفسه وبيكون مضروب ومتكتف، ولكنه ما بيسكتش ولا بيفضل متكتف بالشكل ده. بنشوفه بيشغل منشار من اللي في المكان وبيرمي جسمه على المنشار لحد ما بيقطع ايده، والحديد اللي مربوط بيه بيتفك، وبعد كده ايده بتبتدي انها تلم من تاني وترجع مكانها. وبعد كده بنشوف بقى دونج بيبدا انه يتقاتل مع رجاله العصابه واحد واحد، وبيضربهم كلهم حرفيا وما بيخليش واحد فيهم واقف على رجله، لدرجه ان الراجل العجوز اتصدم من اللي دونج عمله في العصابه لانه خلص عليهم كلهم بطريقه وحشيه جدا بدون ما يرحم حد. والراجل العجوز بيقول انه وحش وانه خطر على البشر ولازم يمشي من هنا او يموت. وبيزعل دونج جدا من اللي الراجل العجوز قاله، ولكنه بيفكه وبيكون رايح يداري الجثث اللي في المكان، ولكن الراجل العجوز صعب عليه دونج وبيقرر ان هو اللي يشيل الجثث مكانه، وبيقول له يمشي لحد ما هو يداري الجثث بدل ما باقي رجاله العصابه يوصلوا المكان. وبيروح دونج علشان يمشي وبيفكر في كلام الراجل العجوز، ولكن في اللحظه دي بتقابله هوايي وبتفرح لانها قدرت تهرب من العصابه، وبيقعدوا مع بعض وبيتكلموا، وبيحكي لها دونج على اللي الراجل العجوز قاله له وانه مش وحش ولكن بيحاول يحمي الناس من شر القاتل. فبترد عليه هوايي بانه فعلا مش وحش ولا هو ليه ذنب في اللي هو فيه، وبتعرفوا ان ده كله ذنب الشركه اللي خلت جيناتهم بالشكل ده. واما الراجل العجوز بقى ما ياخدش على كلامه لانه مجرد كلام، واللي وصلهم للحال ده هو القاتل ولازم ياخدوا حقهم منه. وفي اللحظه دي بيبدا دونج انه يشوف رؤيه للقاتل وهو بيقول له على مكان يتقابلوا فيه وبيكتب له العنوان بالتفصيل والوقت اللي يجي في المكان، وبيقرر دونج انه يروح له فعلا. وبنشوف دونج بالليل في المكان اللي القاتل قال له يجي له فيه، وبيكون دونج واقف مستنيه. وفي اللحظه دي بيدخل عليه القاتل وبينزل من العربيه وهو لابس لبس غريب وحاطط على وشه ماسك عازل الدخان. وفي اللحظه دي بيفتح بقى القاتل من العربيه اللي معاه غاز سام، ولما بيشم دونج الغاز ده بيقع على الارض، وبيفكر القاتل انه خلاص خلص منه ومات، ولكن القاتل لما بيقرب منه وبيحط ايده على قلبه بيلاقي انه لسه عايش، وبيتصدم لانه ما ماتش والمفروض ان الغاز ده قوي. ولكن القاتل بيفرح لان بالشكل ده هو كده مش هيموت بالسرطان اللي عنده وعنده فرصه تانية يعيش بيها ويفضل خالد. وبياخدوا القاتل للعربيه وبيكتفوا كويس جدا، وفي نص الطريق بنلاقي ان دونج فاق وبيبدا انه يتكلم مع القاتل، وبيحاول دونج انه يفك نفسه وهو بيتكلم معاه ولكنه ما بيعرفش. فبيسال القاتل هو بيعمل كده ليه، فبيعرفوا انه عنده سرطان وانه مش هيموت لوحده يعني، وهيخلص على اكبر عدد من الناس قبل ما يموت علشان ياخدهم معاه. وبيكون القاتل ده اتجن خالص يعني، ودونج بيتحداه انه مش هيقدر يخلص على حد تاني. فبياخدوا القاتل للمخبأ بتاعه وبيوري له اخر جثه هو قتلها واللي بتكون جثه الدكتور. والدكتور بيصعب جدا على دونج لان منظره بيكون حرفيا مشوه، والقاتل ما رحمهوش. وبيسال دونج القاتل على المغني وبيقول له يجيبه هنا وانه اكيد ما لحقش انه يخلص عليه. فالقاتل بيجيب له المغني واللي بيكون حرفيا متبهدل ومتعذب تعذيب شديد جدا. ولما بيشوفه دونج بيصعب عليه جدا وبيقول له يسامحه لانه هو اللي جابه لهنا، ولولا الاغنيه بتاعته ما كانش زمان حصل له ده كله. وما بيقدرش المغني يرد عليه من كميه التعذيب اللي تعذبها. وبيخرج القاتل من عندهم، وهنا بنلاقي المغني بيتكلم وبيسال دونج هو مين. فبيعرفوا دونج ان هو الشاب اللي عمل اعاده نشر اغنيته وبيعتذر له على اللي حصل له، ولكن بيدخل عليهم القاتل من تاني. والقاتل هنا بيدخل عليهم وبيقطع صباع كل واحد فيهم، وطبعا المغني صباعه ما بيرجعش لمكانه، وعلشان
كده بياخد صباع دونج وبيحطه مكان صباع المغني، وبيقول للمغني بص كده، وبياخد صباعه وبيحطه في ايد دونج والصباع بيركب، وبيقول للقاتل لدونج انه يوافق على عمليه استبدال الدماغ علشان القاتل يعيش في جسم دونج، ولكن بيكون دونج مش موافق، فبيقول له حس كده بقى، ادخل انت والمغني لجوه اوضه التلج، وبيدخلهم فعلا القاتل الاوضه، وبيقلل درجه الحراره لحد ما الاتنين بيتجمدوا، وبيكون المغني بيطلع في الروح، وبيقول لدونج انه ملوش ذنب في اي حاجه من اللي حصلت دي، وان القاتل هو السبب، وبيموت المغني من التلج، وطبعا بيشيل دونج ذنب موته، والكلمتين اللي قالهم قبل ما يموت ما بيريحوهوش، بالعكس دول بيحمسوه اكتر علشان يقدر ينتقم من القاتل. وبنسيبهم بقى وبنروح للشرطه اللي بيكونوا عرفوا خطه القاتل، وبيقرروا انهم يروحوا لعند بيته علشان يقبضوا عليه ويمسكوه متلبس. وهوايي بقى بنشوفها بتروح لكونكت تاني زيها، ولكن الكونكت ده بيكون قوي وعملاق، وبتقول له على كل اللي حصل وانها لازم تنتقم من البشر، فبيوافق الكونكت انه يساعدها، وبنشوفها بتروح لعند العصابه وبتدخل عليهم، وبيكونوا متحمسين لانهم هيمسكوها ويعذبوها، ولكن هنا الكونكت بيدخل وبيبدا انه يخلص عليهم كلهم، وبتاخده وبيروح لعند بيت القاتل، وبتدخل وبتلاقي ان دونج محبوس جوه اوضه التلج، ولما بتيجي تفتح الباب بيهجم عليها القاتل وبيجرحها، ولكنه بيلاقيها اتعالجت، فبيفهم انها كونكت وبتهاجمه وبيحصل ما بينهم قتال، والاتنين بيكونوا طاحنين بعض حرفيا ونازلين في بعض دعك، ومحدش فيهم بيكون قادر على التاني لحد ما فجأة بيسمعوا صوت المحققين، وده اللي بيخليهم ينهوا قتالهم، وبيجري القاتل علشان يخلص على المحققين قبل ما يبوظوا كل حاجه بيعملها. واما هوايي بتقدر انها تخرج دونج من الاوضه اللي محبوس فيها، وبتقول له انه يدور على القاتل ويسترجع عينه، واما القاتل بقى بيكون وصل لعند المحقق الاول، وبنشوفه بيخلص عليه بدم بارد، وبعد ما بيخلص عليه بنشوفه بيحاول انه يهرب لانه عارف ان دونج خرج من الاوضه اللي كان محبوس فيها. واما المحقق التاني بقى بيكون بيدور عليهم، ولكنه بيلاقي في وشه الكونكت العملاق، وبيبقى خايف منه جدا وبيضرب عليه نار، وبيلاقيه مش بيتاثر فبيترعب اكتر. وفي اللحظه دي بتوصل عندهم هوايي وبتطمن للمحقق، وبيقول لها ان اللي هيعملوه في القاتل مش هيفيد بحاجه غير انه هيترحم، وانه لازم يتسجن علشان يحس بالذنب اللي عمله. فبتقرر هوايي انها تسيبه وما تخلصش عليه، وبتقول له انه يدور على القاتل ويقبض عليه. وفي الوقت ده بقى بنشوف ان القاتل اتقاتل هو ودونج، وبيطلع في انفاسه الاخيره وبيفضل يضرب نار على دونج، ولكن بعد ما الرصاص بتاعه بيخلص بيجري دونج عليه وبيكون هينهي حياته، ولكن المحقق بيوصل في اللحظه دي وبيمنعه، وبيقول له انه كده هيرحمه والاحسن انهم يسجنوه. وبيفضل المحقق يقول له في كلام كتير جدا علشان يسيبه وياخد عقابه من العداله، وبيوافق دونج انه يسيبه فعلا. وهوايي بتوصل عندهم وبيقول لهم المحقق انهم ياخدوا بعض ويهربوا قبل ما القوات الخاصه يوصلوا للمكان، لانهم لو وصلوا هيخلصوا على اي حد. وفعلا بنشوفهم بيهربوا وبيطلعوا على السطح، ولكنهم بيتفاجئوا بطيارات القوات الخاصه اللي بيلاقوها فوق على السطح مستنياهم. فيا ترى دي هتكون نهايتهم ولا هيقدروا انهم يعيشوا؟ لحد دلوقتي احنا ما نعرفش، واكيد هينزل جزء تاني للمسلسل هيعرفنا باللي هيحصل. ولحد هنا اقدر اقول لك ان دي خلاصه مسلسلنا بتاع النهارده وبس كده. وما تنساش الصلاه على النبي وتذكر ربنا وتعمل لايك وشير وسبسكرايب للقناه، وبس كده، سلام.